اهلا وسهلا انطوني، كيفك؟ شو اخبارك؟ عنا بدبي. كثير حلو، بتفوت على محل ريحته حلوة. ميرسي. سمك اسمه فلوكا، بحرته من لبنان لهون؟ من لبنان على دبي. مطعم لبناني بيتميز daily catch fish. عنا هون اللوبستر، البرونز، القريدس، عنا ال lady fish اللي هي قريبه للمليقه عنا بلبنان. سلطان، فريدة. هون كله هيدا القسم نعمله مقلي او مشوي. عنا هون ال oyster، ال mussel، عنا حلوايو هون، هول كله بيجي من بحر الخليج، كله fresh daily catch fish. حلوايو، فريدة، red snapper من قلة حمراء، والهامور اللي هي قريبه للقز، ال grouper. الزبون بنقي وبيفوت وبيقعد، بنقي سمكته، بقلنا كيف بده اياها ونحن على ذوق بنعمل له هي لزبون. عظيم. شو رح ناكل اليوم؟ على ذوقك، شو بدنا ندوقك يا انطوني؟ شو عبالك تدوق؟ انا جاهز، انا صاير لي انه الشيف يستقبلني وبدي انا احط القوانين. اهلا وسهلا. انت بتقرر، انا بكرم عينك، انا بدي نقي لك على ذوقي. رح ندوقك يا انطوني الهامور، بدنا نفوت نعملها انا وياك اليوم بالمطبخ. عظيم. بعتبر المطبخ هو بيته لكل شيف، وانا كثير بحب المطبخ. بشكرك لانك استقبلتني ببيتك اللي هو هذا المطبخ، وعدتني تعمل لي شيء انت كثير مشهور فيه والمحل فلوكا كثير مشهور فيه. شو رح نطبخ اليوم؟ اهلا وسهلا فيك ببيتك الثاني انطوني. هلا بتدوقك اليوم الفلوكا tartare، هي سمكة السالمون بغنى عن التعريف. نحن حبينا نعطيها twist لبناني، نعمل ال tartare على الطريقة اللبنانية، ندخلها الزعتر والسماق. Wow. وانت بتذوق بتحكم اليوم. رح بلش اعمل سالمون مع زعتر؟ مع زعتر. يلا رح نبلش فيها. هون عنا كل النسوان تعلموا كيف نشتغل هون، بدي اعلمها لمرتي اول ما ارجع لبنان. وعندنا السالمون مقطعينها نحن cubes. عظيم. بنحط لها رشة زعتر، رشة زعتر لبناني، لبناني اكيد، وسماق لبناني، romarin، اكليل الجبل. عظيم. عندنا هون الشومر الدل. Wow. كبيس cornichon. زدت عليها acidity، قرشه، ريحه، flavor. مزبوط. نكزه ملح، نكزه ملح، رشه حر، رشه حر، فجل، فجل، واللي بحب الحار شوية حار والفجل ونكزه حار. نخلط، نخلط، بنحط لها عصرة حامض، شوية حامض، وزيت زيتون، وبنخلط، وبنخلطها. ال tartare هو حيلا سمك او لحمه نيه مخلوطه with touch of finesse and style. اليوم ال tartare ال saumon عم نعمله على اللبناني، على اللبناني. شو ناطر حس واستطعم بالزعتر بقلبه، زينة زيت زيتون مع garnish، رشة زعتر على الاطراف اذا حدا بده يزيد flavor. يلا غدا غير شكل، غدا غير شكل. Let's go. طاولة غنية وحلوة. مزبوط. انتوا اكثر من سمك، مطعم لبناني بامتياز، في عنده كل الميزة. مزبوط، عندنا كل ال appetizers اللبنانية، بس بنعملها على طريقتنا بالسمك. المقانق محل لحمه سمك. هول مقانق سمك؟ مقانق سمك مع دبس الرمان، مع دبس الرمان وصنوبر. Wow، اختراع حلو كثير. Okay. حمص محل لحمه مفرومه، نحن عندنا طريقه بنحط marination. بتعرف الحمص مزبوط بياخده بالسكين، ما بحط له خبز تقدر حسه مزبوط. على لسان بتحس نكزه الطحينه، بتحس الحامض اللي بقلبه. مزبوط. اهم شيء بلا توم، هيك بتعرف حمص طبعا. بس قالوا الخبز تبعكم من اهم الخبز الموجود بدبي، ناس تجي لعندكم كرماله. حمص مع سمك، مع سمك، كل شيء هون بفلوكا مع سمك. الفكرة العظيمة. صحتين. 11 سنة الفكرة بلشت، من 11 سنة هون بدبي البحر غني بالسمك، فحبينا نحن نميز حالنا ونعمل كل الاكل اللبناني وندخل فيه السمك. قبل ما يطلع كثير مشاريع حواليكم كان هذا المحل كثير معروف. مزبوط. وبتذكر انه انا يمكن من بال 2009 جيت على فلوكا وبعده مثل ما هو، بعده بعدنا محافظين على على ال ambiance وعلى الاكل وعلى اللقمة. في زباين لهم من 2007 بيجوا على فلوكا. دقيقة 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 بدنا نركز على هذا الموضوع. اها. saumon اكيد طيب، الحامض وزيت الزيتون وكلهم كلهم عظيمين، بس الزعتر معه شو هالاكتشاف؟ بياخدك على لبنان. برجعك على لبنان. برجعنا على لبنان بالاحساس بالطعمه مزبوط. بالقرشه اللي بقلبه. wow، ما بعرف بدي كفي، الشيف بدك تتغدى معي. يلا لقمة حمص بعد مع سمك. هول كروكيت، كروكيت كمان، كروكيت مع قريدس و crab و cheese وكريم. cheese crab قريدس. very nice. صحتين. ما في طعمة زيت ابدا، ما في منا دلعه ابدا، قرش صغير فيها balance، بتحس فيها balance روعه. والسمكه الشهيرة يلي فقيتها بايدك هامور. هيدا الهامور، هيدا الهامور هون مشهورين فيه بدبي كثير. بدها السمك بده حامض يا انطوني على طول، عصير حامض للشكل. وبنرجع بنغطس عن جديد. thank you. رح كفي اتغدى وحده شايف انا. بدي تذوق القريدس chèvre cheese. خس، خس، جبنة معزة، goat cheese، goat cheese، رشة زيت زيتون ورشة شومر دل على وجهها. شو هالاختراع؟ wow عظيم. انا كفي غداية وحدة، انا الشيف شكله انا متقل غدا، ترويقة. برجع بكفي. كاتشي من هون. هيدي حط لها شوية sauce tartare. ما بدها شيء. يعني مثل crunchy. مثل حلو عربي بس بلا السكر. بلا السكر. واهم شغله كنت ناطرها من الاول بدي ادوقها. انا الجمبس. يا هيك غدا يا بلا. صحتين. بعطيك شو السر؟ هو واحد فيه نفسك يلي كثير واضح، جاوا معك من لبنان، واكيد امك علمتك اياه. اكيد اكيد، بنزيد حب على ال plat عنا، الاكل بده حب. اللبنانية والمطاعم اللبنانية من احلى بلد بالعالم لدبي بتكفي.